اليوم راح نبدأ برنامجنا بكلمة مفرحة: الزواج وما أدراك ما الزواج. كل ما نتكلم عن الزواج يخطر ببالنا كلمة فرح، ترابط أسري بين اثنين، بين عائلتين، تكوين مجتمع صغير ومجتمع كبير. لكن ننسى إنه للزواج فيه سلبيات. التسارع التكنولوجي الأيامنا هذه خلى الزواج أو مصطلح الزواج يتغير تغيير فعلي وكلي. صار إنه هو ترابط بين اثنين، ما يعني إنه تكوين أسرة صغيرة وأسرة كبيرة. بالعكس، صاروا اثنين مقبلين على الزواج ما يفكروا في المستقبل بأتم ما في الكلمة من معنى، بل صار إنه هو مجرد الارتباط لكلمة ارتباط، أو مجرد الارتباط لاكتساب حرية، خاصة من ناحية البنت. وهذا يرجع لعديد من العوامل. خلينا نبلش بالعوامل اللي هي قريبة منا كمجتمع عربي. قبل كان في كلمة زواج في عائلة عربية تعني إنه هو المسؤولية، إحساس بالمسؤولية، خاصة إذا رمت الكلمة هذه على بال بنت أو شاب، تعطيه إحساس بالمسؤولية إنه راح يكون أسرة، أولاد، مستقبل، عائلة، سيرة في وسط المجتمع. لكن للأسف في يومنا الحاضر صار تسارع التكنولوجيا يقضي على المعاني هذه وهالتعاليم، لأن البنت صارت تسمع كلمة زواج يعني إنها راح ترتبط وتكتسب حرية وتطلع من قيود العائلة الصغيرة أو العائلة الكبيرة وتتحرر. نفس الشيء الشاب، يعني ما راح نرموا الحمل كله على البنت، لأنه الشاب نفس الشيء صار بالنسبة له كلمة زواج إنه صار رب أسرة ورب عائلة، لكن إنه هو له الحق إنه يكون حر ويتصرف نفس ما هو يحب. عزيزتي البنت، الزواج مو تحرر، لأنه الزواج إحساس بالمسؤولية، نفس ما كانوا أمهاتنا قبل في زواجاتهم، إنها لما تكون سمعت كلمة زواج إنها راح تبرز أهم صورة أو تعطي صورة مبهرة لزوجها، إنها صاحبة مسؤولية، إنها قادرة تفتح بيت، إنها قادرة ترضي زوجها وعائلة زوجها وعائلتها بالدرجة الأولى، وإنها قادرة على تحمل هالمسؤولية. نفس الشيء الشاب كان قبل لما يسمع كلمة زواج يحب يثبت لزوجته المستقبلية إنه قادر على إعالتها، على إنه قادر إنه يفتح بيت، على إنه قادر إنه هو يعيل أولاد، إنه ينشئ مجتمع صغير بالمعنى الأصح. لكن في وقتنا الحاضر دايما أسوي مقارنة بين الوقت الماضي والوقت الحاضر. الوقت الحاضر صار إنه هو تحرر وحرية لا فائدة منها. البنت صارت غير مسؤول على تربية عائلة وعلى تربية أولاد صغار وعلى تحمل مسؤولية في البيت، والشاب نفس الشيء. صار الفكرة إنها حرية وتحرر فقط لا غير. من المشاكل اللي يتغافل عليها الاثنين واللي تتسبب في انهيار الزواج بسرعة واللي العديد ما يحسب له أي حساب هو عدم التكافؤ الاجتماعي. بحكم إنه اثنين يكونوا متحابين يتصوروا أو يحطوا في بالهم إنه الحب بيذلل المصاعب أو الصعوبات، ويتناسوا إنه عدم التكافؤ الاجتماعي يكون سبب في انهيار الزواج بسرعة فائقة. ليش راح أقول هيك؟ لأنه أوكي الحب يذلل المصاعب بالنسبة لاثنين ناضجين، إنهم هم لما يكونوا تحت سقف بيت واحد إنهم يتخلوا أو يحلوا الأفكار أو المشاكل أو الخلافات اللي تصير بينهم ويذلوها بينهم. لكن إذا ما كان في نضج كافي بين الاثنين واعتمدوا مبدأ المراهقة في التعامل مع بعض، فإنه الانهيار راح يكون هو النتيجة الحتمية لهذا الزواج، وراح تسبب الفراق والفرقة بين الاثنين. عدم التكافؤ في الأفكار، مثلا إذا تناقشنا احنا كاثنين وكان في عدم انسجام في الأفكار بحكم إنه المستوى الثقافي أو المستوى العلمي غير متقارب، فراح يصير شادة أو مشادة في الكلام اللي هي راح تسبب خلافات، وخاصة إذا كانوا الاثنين نفس ما سبق وذكرت إنهم عدم نضوج فكري كامل أو مراهقة في التعامل، تخلق حدود بين الاثنين أو تخلق عوائق بين الاثنين اللي ما يقدروا يتجاوزوا هالمشكل. يعني راح تكون فترة ما قبل الزواج كانت فقط فترة تمثيل لا غير، إنهم غير قادرين على الاستمرار والاستمرارية، وإنهم غير قادرين على حل النقاشات والخلافات اللي تدور بين الاثنين. لذلك أعزائي الثنائي اللي قابلين على الزواج، الرجاء إنكم تحلوا الفكرة، وإنه بمساعدة الأهل والأقارب والناس اللي موجودين في الساحة أو الأقرباء منكم إنهم يساعدوكم في تحليل هالأفكار. ليست مشكلة إنه الاثنين يطرحوا مشاكلهم أو يطرحوا أفكار وحلول ويستعينوا باللي موجودين حواليهم إنهم يفيدوهم بنصائح تجارب سابقة نتعلموا منها. لكن المصيبة إنه الإنسان يتخلى على كل هاللي موجود حواليه وهالتجارب السابقة اللي إحنا المفروض نتعلم منها، ويعتمد فقط على فكره
فكره هو. الإنسان غير قادر على أنه يحل كل هالمشاكل هذه إذا ما استعان بالأقرباء. نفس الشيء الأصدقاء، إذا كان تجربة ناجحة فنحن نستعين بالأم، بالأخت، بالخالة، بالصديقة اللي كان زواجها ناجح واللي كونت أسرة، إنها تعطينا من تجاربها. بنت أو شاب نفس الشيء، أنا أتكلم على ثنائي. راح أرجع وأقول إنه إذا كان إنسان غير ناضج فكريا، المسؤولية في هذه ترجع للأم بالذات، لأنها أكثر إنسانة تعرف أولادها، تعرف إذا بنتها ناضجة فكريا إنها قادمة على مسؤولية وزواج وبيت أو لا، وعارفة نفس الشيء إنه ابنها هل هو قادر على مسؤولية إنه يفتح بيت أو لا. الأم هي مدرسة، إن أعددتها أعددت جيلا صالح. عزيزتي الأم، بنتك مسؤوليتك. الزواج ليس لعبة في الوقت هذه. تأسيس أسرة أو إنك تزوج بنتك وبعد يومين ترجع لك أو بعد شهر أو شهرين أو في فترة قصيرة ترجع لك غير صالح للمجتمع، خاصة إذا كان في أبناء في المستقبل. إذا كان في أبناء راح يكونوا ضحايا. مجرد الارتباط أو إنك تقول إنها بنتي تزوجت وخلاص لا يعني إنه هو نجاح الأسرة والبيت. إذا رجعت مطلقة وهذا راح يكون موضوع في المستقبل، يعني ما راح يكون سيرة يعني إيجابية في المجتمع. من الأساسيات اللي تنهي الزواج بسرعة في أيامنا هذه التركيز على الجوانب التي لا تغني من جوع. وأقصد بهذه إنه هو التركيز على الجانب المادي من ناحية الفتاة اللي أصبحت تركز على إنه يكون الزوج المستقبلي إنه فاحش الثراء، ميسور الحالة أو ثري، اللي يحقق سبل الرفاهية اللي متمثلة في التسوق، السياحة، دون التركيز على الجوانب الأخرى. يعني في تفكيرها إنها مو قادمة على تأسيس أسرة ومجتمع وإنجاب أولاد. نفس الشيء الشاب عنده مشكلة كبيرة في هالناحية هذه، إنه صار يركز على الجانب الجمالي للفتاة، ما يركز على تفكيرها شنو فيه، على أنها هي إنسانة قادرة على تحمل المسؤولية أو لا. من الأسباب المهمة الثانية اللي هي تتسبب في انهيار الزواج هي كسر القواعد العائلية بحكم التطور والدراسة، ويمكن التغرب بالنسبة للبنت أو الشاب، واعتناق حضارات دخيلة على المجتمعات العربية. مثلا أنا راح أحكي على تجربة صغيرة. إنسان مثلا يروح يتغرب برا بحكم الدراسة أو العمل، يتزوج بنت من غير إن هي من غير مجتمعه، ترجع البنت معاه البلد وتنصدم في عادات وتقاليد غريبة إنه هم أصلا ما تناقشوا فيها قبل، ما بحثوا في الموضوع، ما أعطاها فكرة على المجتمع هذا. يعني يرجع بالأساس لعدم النضج الفكري اللي متسبب فيه العائلة والمجتمع، أساس من هذه المشاكل.